الله انت الفقير. انت تدري هذا اللي قدامك لابس قميص بني وبنطلون كركمي طالع كأنه 1000 دينار من بعيد مبين هيك. تدري هذا يمتلك نص العراق، والنص اللاخ عنده بيه كلي دورين وثلاث بايات درج ومحجر على شرط حتى خو ما تنقلب هن ثلاثة. بس هو يطرد عيون. انا صوره عندي والله، بس بذاك تليفوني عطلان، هسه بس اصلح شاشته راويك اياها. طبعا ترفضك اكيد، لان اول شيء بديتها بكذب، رايح قايلها والله انا متابعك وعيني عليه صار لي سنين. لك احنا هسه يلا مرحلة اولى، بعدنا المحاضرة الثانية دايخين، يا دكتور ياخذني، حيجيبوا لنا اعاره من نادي اتلتيكو مدريد، حيجيبوا لنا جريزمان، هم حيرجعوا علينا. انت ايش تحكي؟ بعدين هاي مشت براسك هذا الدرب مال لا واني اهلي وما اقدر وما نفكر بهاي المواضيع ودراستي. مصادقه فتى مدلل من خارج الجامعة يمتلك الكثير من الاموال الطائلة بواسطة والديه، لا عبالك، ويسمعها شمسيا محمد عبد الجبار. انت قاضيها جنة ونار، انا رياض احمد خبل. هاي صورها عندي، هاي ما أنا التليفون المكسور اللي بالبيت هم بيه صورها، بس اصلح الشاشة اجي اراويك اياها، صورها كلها عندي. طبعا فلوس لعش لا الله يرزقك. هذا لو تشوفه قبل سنتين والله تبكي على حاله، يحير الكرواسون ما يدري مين يشتري. بالله اقول له مش اروح لابو غريب، يقول ليش ما هو يجينا، عباله رجال مو منطقة. هسه صارت فلوس تلعب بيده لعب. والله لو تشوف حاله قبل سنتين تاجر مكوك فضائي من ايلون ماسك، تروح له على شرط تصعد سطح الكره الارضية تجرها بزيج كلها وراها تنزل، بحيث احنا كنا ايش نرج. إيه. زين هسه صارت فلوس. والله صورة عندي بس ما ثلاثة مواعدهم بالصور، بس اصلح الشاشة. لمولي انتو، لمولي اصلح الشاشة واجيب لكم الصور، مو فضوليين؟